أنا اسمي زينة عودة من مدرسة العدوية الثانوية. اليوم حفلة تخرجنا، بتمنى طبعا التوفيق للجميع، وبشكر معلماتي وطبعا مديرتي ست ماجدة القباج على جهودها معها طول السنة، وإن شاء الله يكون يوم حلو للجميع. أنا اسمي رؤى بسام همشري من مدرسة بنات العدوية الثانوية. طبعا اليوم كانت حفلة تخرجنا، بشكر الله على هالتخرج، الحفلة كانت كتير حلوة. بشكر المديرة على دعمها الدائم لإلنا ومعلماتنا كلياتهم اللي وقفوا معنا طول هاي الفترة، والحمد لله خلصت التوجيه وحنبلش بفترة الشهر. واليوم الحفلة كانت كتير حلوة أكثر من رائعة، وبتمنى التوفيق لكل صحباتي وزميلاتي، ودعوا لنا بالتوفيق. أنا اسمي دانا جودي من مدرسة العدوية الثانوية للبنات، فرع علمي. بحب أشكر معلماتي كلهم ومديرتي المدرسة ماجدة القباج على جهودهم اللي بذلوها معنا طول السنة، وبتمنى الخير والتوفيق للجميع. شكرا لكم.